عليكم. j'espère تكونوا bien. اليوم غادي نكملوا لا سويت على فيديو باسي اللي كانت على لي باز اللي خص بيهم نبدو ندخلوا ونتعمقوا في لا تhermodynamique. حاجه من بين الحاجات اللي البارح اللي درناهم في لا فيديو باسي هو قانون الغاز المثالي اللي هو PV égale nRT. الحاجة اللي ثاني خاص نكونوا نعرفوها هو انه الان والار ثوابت سي دي كونستانت. بما انه هادو ثوابت البي والفي والتي متغيرات. هادو زوج معلومات خاص نعرفوهم. لي ترانسفورماسيون هادو كيما نقولوا حنا عندنا الان والار ثوابت. في شاك ترانسفورماسيون غادي نتعلموها غادي يزيد عندنا ثابت واحد اخر. عندنا اكزامبل تاع لا ترانسفورماسيون ايزوتيرم. ترانسفورماسيون ايزوتيرم هي الاولى اللي غادي نديروها. عندنا الحاجه الاولى اللي كنسميو ايزوتيرم اون بيتيت استيس باش نعرفوا لا كونستانت تاعنا. ايزوتيرم نسميو لو تي او لو تي تما هنا لو تي كونستان. puisque t constant عندنا PV égale nRT. احنا قلنا الان كونستان قلنا الار كونستان. هادي عامة في ترانسفورماسيون ايزوتيرم تي تاني كونستان تسمى هادو كاع دي كونستانت. puisque P fois V égale N fois R fois T ou N fois R fois T égale des constantes, ça veut dire que P fois V égale une constante. من هادي نستنتجو بلي P initial fois V initial هي P final fois V final. بالعربية الضغط الابتدائي والحجم الابتدائي اللي درناهم في الاول هما نفسهم. الضرب تاعهم هو نفسه الضرب تاع الضغط في الحالة النهائية والحجم في الحالة النهائية. كي يكون عندنا تمرين ويبدا لنا في التمرين يقولوا لنا بلي هنايا رانا نديرو في اون ترانسفورماسيون ايزوتيرم. كاين لا كاباسيتي باش يقولوا لنا زعما خاصنا بي فينال ولا في انيشيال. الحاجه الاولى اللي خاص نخمو فيها هو قانون تاعنا une transformation isotherme ça veut dire T constant. قد نخرجوا بهادو اذا كانوا عندنا الاخرين. هذه اول طريقه نخدموا بها في هاد التمارين. عندنا une autre transformation هي الترانسفورماسيون. j'espère الشرح راه باين. une transformation isobare. transformation isobare غادي نشرح لي راني نقول لكم فيه كو ترانسفورماسيون الانديس اللي يعاونكم بالنسبه للقانون الضغط العام. كيما هنا تي عندنا لو تي كيما هنا ترانسفورماسيون ايزوبار هنا كاع فيهم ايزو. لابخي هنا عندنا تي هنا عندنا البي الحرف اللي شبه له في قانون الغاز المثالي هو البي. تما عندنا لو بي كونستون. هذه اون استيس اللي نقولها لكم باش تعرفوا هنا شكون الكونستون. كي يقول لك اون ترانسفورماسيون ايزوتيرم ça veut dire زعما كينا شكون هو الكونستون فيها لو تي. كيفاش تعرف التي؟ عطيتك لاستيس تاع في النطق. هنايا البي عندنا لو بي. نعاودو نديرو بنفس الطريقه اللي درنا بها تاع باش نخرجوا علاقه. عندنا بي توجو نبدو به. عندنا هادي كونستانت ولو بي كونستان على حساب التحول اللي عندنا دروك اللي هو ايزوبار. نسيو نديرو الثوابت في جهه والمتغيرات في جهه. عندنا لو بي غادي ندوه من تما غادي تولي لنا V égale N fois R sur P fois T. لو T هنايا راه عندنا متغير ماناش في الحالة الأولى. هنا عندنا متغير تما نعاودو ندوه من جهة الفي اللي تاني متغير. تما غادي يهود جينا V sur T هي N fois R sur P. وهادي كاع
هاد المتغير، هاد الثوابت هادو كاع ثابت في ثابت قسم الثابت يعطينا ثابت. تسمى هذه حاجه الاولى. ومنها نستنتجو بلي في انيسيال على تي انيسيال هي في فينال على تي فينال. هذه العلاقه الزوجه اللي خاص نعرفوها. هي العفسه كاع اللي تعرف الترانسفورماسيون اللي راها عندك شاولا المميز تاعها، شاولا العنصر المميز تاعها. كيما هنايا عندنا العنصر المميز هو البي. البي عندنا هو اللي غادي يولي ثابت. هذه ترانسفورماسيون ايزوبار. نزيدو نروحو للترانسفورماسيون ايزوكور. بقيتنا هدا اللي هي ترانسفورماسيون ايزوكور. بويسكو كاع في البداية قلنا بلي عندنا البي والفي والتي هما لي متغيرات، تسمى عندنا 3 تاع لي ترانسفورماسيون في كل وحده واحد فيهم غادي يولي كونستون. الاولى ترانسفورماسيون ايزوتيرم، لو تي كونستون زوجة. ترانسفورماسيون ايزوبار، لو بي كونستون. دونك بقى لنا لو في. جور هادو زوج عقلوا ليهم بلاصتوس تاع اللي قلت لكم بالنطق. ولا ديرنيير تجي باينه ليسونسيال تكونوا تعرفوا اسمها اللي هو ترانسفورماسيون ايزوكور. قلنا بلي في هنايا هو سي كونستانت تاعنا. صافي دير توجور نبدو هاك باش ما ننسوش. P fois V égale NR fois T. هذه كونستانت وزدنا لو في كونستانت. ندو المتغيرات في جهة والثوابت في جهة، تعطينا P sur T égale N fois R sur V. هذه كاع عندنا كونستانت. نديرهاش هنايا، نعاود نكتبو كونستانت. هذه الاولى اللي خصنا نعرفوها. زوجة comme d'habitude P initial sur T initial هي P final sur T final. وعندنا une transformation واحدة أخرى اللي عندها علاقة بقانون الغاز المثالي، ولكن خاص كي نزيدو نتقدمو في الدروس ونزيدو نتقدمو في الفهم ونفهموها اكثر. ولكن بما انه هضرنا على ترانسفورماسيون غادي نديرها، اللي هي كيما هادو 3 عندهم علاقة ب بي والفي والتي. سي دي فاريابل. درنا على الكتابة سي دي فاريابل. وفي هاد لي ترانسفورماسيون غادي وحده فيهم تولي اون كونستانت، وهذا هو المميز لكل ترانسفورماسيون. عندنا واحده اخرى ترانسفورماسيون ادياباتيك. اللي هي تبدا انه مجموع la somme de la quantité de chaleur est nulle. quantité de chaleur هذه quantité de chaleur بان تعرفوا عليها غاية، كمية الحرارة تساوي الصفر. ça veut dire P fois V. V أس gamma c'est une constante. هذه يقولوا لها la loi de la place.
قريبا نزيدو نتعمقو فيها اكثر، ولكن من هضرنا على لي ترانسفورماسيون بغيت نهضر عليها. هادي هنايا بي فوا في أس غاما، باش ما تنسوش اذا كنتو تكتبوا ديروه، كتبوا بلي سي بويسونس غاما باش تعرفوا هذيك الشيء. اليوم ان شاء الله تكونوا فهمتوا. والله هنايا غادي نحبس اليوم، ان شاء الله تكونوا فهمتوا لي ترانسفورماسيون كيفاش جاو، من جاو، وعلاه. وان شاء الله الخطره الجايه نزيدو نتقدموا حبه حبه، درجه بدرجه كما يقولوا. والمهم انه الواحد يفهم ويتبع. ان شاء الله نكون افدتكم واستفدتم.